بدون فهم. شوف، اسمع، جمع كرك ودخل دارك، وقلل الفهم ما عندنا ما نديرو بها، لأن هادشي ماش الضحك. إلا قالوا لنا في الإنجليز دخلوا لديوركم واحترموا القانون، نتوما بحال بحال. نتوما قالكم نخلصوا 300 درهم، حنا قالوا لنا تخلصوا 30 باوند، بحال بحال. هادي غير البداية، يقدر يعطيك إن أموند أكثر من 30 باوند. فلهذا هاد السياسة عالمية، وقع في العالم كله، مسلم ولا ماشي مسلم. هذيك ديال حنا مسلمين ولا هذاك النفاق، فهمتي؟ خلينا من دوك التقوليب، خلينا من دوك التقوليب، وهذوك القحابيت يشجعوكم، راهم هذوك راه أعداء المملكة المغربية، هذوك فهمتي؟ هذوك قلت لكم من النهار الأول. شوفوا دابا عام ونص وأنا في هذا اليوتيوب، وكلامي هو اللي قلت لك أي واحد يقول عاش الملك ولا قحبة ما يسواش، أي واحد يقول نصره الله ولا قحبة ما تيسواش، أي واحد يقول الحمد لله منافق، أي واحد يقول لك هذا أنا مسلم عارفو منافق، أي واحد بيصلي قدامك عارفو منافق. هاد الكلام قلناها وهو اليوم تطبق. قلت لكم الجوامع خصهم يتسدوا في البداية ديال الكورونا، وضرتو فيا وجبدوا فيا سبان، وقلت يا سيدي أنا ما سديتهمش هنايا، سدوهم لكم هما. وهنا عندنا في هذه المملكة المتحدة حنا سدوا لنا الجوامع. وتقول شي واحد ينوض يمشي يصلي قدام الجامع، واش يديروا ليه؟ يجي الكلب ينتفو، فهمتي؟ يحرشوا عليه الكلاب، ما يدفلوش. ودابا هما قالوها دابا بقاو في ديوركم، ما عدا إلا كنتي غادي عند فرماسيان، ولا غادي تشوف امك مريضة، ولا تمشي عند السوبر مارشي تقدى ولا شي حاجة. ما كاينش. هما بداو معنا بالقصح، وراه يوم ودابا مع العشية عاوتاني كاين واحد الكومينيكي، وغدا كذلك وغدا ما كاينش الضحك. ايوا نتوما الله يكون في عونكم، لأن الناس كي مسكين كاع اللي ما عندوش فين يسكن وقال لي دخل دارك. فين اش من دار؟ اش من دار؟ هذاك المقدم ويا ذاك الشبكوني ويا ذاك القايده ولا القايده، اش يقولوا لكم نتوما؟ تقولوا واحد دخل دار وهو ما عنده حتى الدار. ها علاش ما ديروش ليهم القياطن في الملعب الشرف ولا ملعب دونور؟ ديروا لهم القياطن نتوما، وداك ملعب فيليب، ولا فوار الى خاوي، والمسجد الحسن الثاني، واي مسجد يجيبوا لهم ديروا لهم باش الناس اللي ما عندهاش فين تسكن هاد الايامات يمشي يسكنوا. ماشي تقول لي دخل دارك، اش يدخل اش من دار؟ هو ما عندوش الدار. علاش ما تستعملوش الملاعب الكره ولي صال كوفيرت؟ المساجد هما اللي خصك تستعملوهم الاولانيين. ما تخسروا عليهم والو. الكاشات موجودين، المرحاض يديروا السيرفيس ويديروا يجيبوا لهم واحد المرحاض متنقل لصقوه مع الجامع، وصافي يقولوا تبات هنايا مع الصباح بقاو تما حتى لهنا. ويجيبوا لهم ديك الصوبار اش تقولوا نتوما، عطيهم ياكلوا، وصافي. هادو الناس اللي ما عندهمش، ما تقولش يدخل دار هو ما عندوش الدار. والناس المدمنين، عاد قلبت على الكلمه هذه، الناس اللي بحال المروكي ولا بحال داك الاخ اللي باك تما، ولا اي واحد اللي تيبغي يشرب الدواء ديالو، حتى هما خصكم ديروا لهم واحد الحل. ماشي تقول لي هكا ورقه سير للمرجان وجيب منها الشراب، غير هو يخرج وتشدوه عاوتاني تقول لي فيها ورقه ولا قلب لي في الصاك ديالو. لا، هذيك كتقولها هنا بالانجليزيه القنيه انترابمنت. ايوا خصها هادو الاعضاء ديال المعهد العالي الملكي تاع السكيريه، هنا تنتكلموا تندفعوا لهم. واش عباد الله في ذاك كارفور
زادوا في البيرة 50%. هذا ماشي بروفيتيرين، ماشي هذا الضحك على العقلية ديال الإنسان. فين هي المراقبة؟ زدتوا عليهم. قال لي واحد واش المعهد العالي الملكي تاع العسكري واش تبرع على داك الصندوق ديال التضامن والضمان واش. اسيدي حنا تنتبرعوا يوميا، تعطيو الخزينه ديالكم نعطيوهم 175 مليار ديال الدولار تنعطيوها العام. حنا العام كله حنا تنتبرعوا عليكم، تنتبرعوا 175 مليار. حنايا السكيريه تقول السكيريه راه غير سكيري، انت راك غير منافق. فهمتي؟ حنا نعطيو 175 مليار يوميا، تنعطيو الفلوس تنتبرعوا يوميا. ودابا خليتو هاد الموالين السوبر مارشي، هاد الشركات الاجنبيه تستغلوا هاد الظرفيه، الله عليك الظرفيه، وتزيدوا في الثمن. ما كاينش يتكلم عليه وحنا نتكلموا عليهم من هنايا، لان الخمر حتى هو من الاوليات ديال المعيشه. حتى هما كاين الناس اللي تيعيشوا غير بالخمر. فهمتي؟ علاش تزيدوا عليهم؟ علاش ما كاينش يتكلم عليهم؟ هادشي حرام. استغلال هاد الوضعيه هادي، الاستغلال تتصدعوا. زادوا عليهم 50% في الشراب، ماشي حشومه. انا استنكر هادشي اللي واقع دابا. واش العباد دارت لنا هادشي باش خصنا نضامنوا ونحاربوا هاد المرض اللي سلطوا علينا؟ ما عرفتش. ودابا ديروا تبيعوا تشريو الشهادات التنقل، تبيعوا تشريو في دوك الحفاظ الصحي. تقولوا ليها بالعربيه لي كابوت انجليز، ولي زونغلي يقولوا ليها فرانش ليترز، وانتم المغاربه تقولوا لها الحفاظ الصحي. ما عرفتش هذوك فينا هما. علاش ما تفرقوهمش على الناس في الديور؟ لان الواحد الملل من الواحد خاشي في الدار 24 ساعه في 24 ساعه، ولا خرج شدو اش غيدير؟ راه بنادم، راه حيوان بحالي بحالك انت، بحال الاخر، بحال هو، بحال هما، راه حيوان. تا هو عنده اسمو هذاك احساس. ايوا غادي كيما تيقولوا له النكاح يجري مجراه. فهمتي؟ ايوا هي هادي. ايوا جيبوا ليهم هذا الحفاظ الصحي، واش تقول لهم هادو لي كابوط انجليز ولا النفاخات. جيبوهم وجيبوا لهم الفني ديال الولاده. جيبوه فرقوه عطيو ديك العريفه، عطيو داك اسمو المقدم عطيه دوك النفاخات والعريفه، عطيه الحب والدورو، يفرقوا على الناس. قال لي بغا هذه فهمتي؟ لان غادي توقع ازمه من هنا 9 شهور، ملي كلشي يبدا يفرخ لك وانت ما عندكش المستشفيات، ما تكافيتي مع هادو اللي عندك. فهمتي؟ هادشي الهضره قلناها البارح وقلناها غدا وتنقولوا فيها اليوم، ولكن خصنا هذا. قال لي واحد تعاود الكلام عليهم، تنعاود الكلام، لان هذا تقول لي الدعايه هادشي داكشي الدعايه. فهمتي؟ هي دابا الحكومه تيبقى يكذبوا عليكم فيك اسمها ديك التلفازه، تيعاودوا لكم داكشي قديم، ولا بحال بغا يدير شي حاجه يبقى يكرر كل ساعه يقولوا نفس الفيلم. ايوا ثاني بحال لان حنا تنعيشوا ازمه. هاد الازمه وخصنا نتحدوا باش ننتصروا عليها. ولهذا باش ننتصر عليها هي تكون مقوم الناس، تجيب لهم الشراب. استعملوا الكاميو ديال داك الكندي داك العذراوي، واستعملوا اي كاميو ديال العسكر ولا ديال واحد الاخ مواطن مسكين قال لي والله عمينا، قال لي هو فينا هو بلادي، كتب لي مسكين والله العالمين بقى فيا مسكين، ما عرفت هو فينا هو. هذا جلال الحمديه سائق ديال الرموك. هو مسكين باغي يتطوع باش يفرق البيره، يفرقها على الناس محبوسين. ماشي ما تصدق عليهم، ما تصدقش عليهم والو، غتمشي تجيبها من المعمل وفرقها ودوزو لك. ولا عمل ناقوس، عمل ديك الاغنيه اللي قلت لكم احنا جينا لا تقولوا ما جينا، باش لا تيخرجوا ويشريو. قلنا لها الهضره البارح وقلناها والبارح وقلناها غدا وتنعاودوا فيها اليوم، لان هادشي لا بد. ماشي غير تسد وتقول عباد دخل دارك، وماشي تبقى تكذب على عباد الله. لقد اجل اجتماع ديال اسمو ديال هادشي ديال تاع باش النموذج باش يجري هما اجلوه
يجلو اجتماع باش دوك الفلوس اللي هذا يلقاو لها حل زعما كاين. شو هو بداو ها هما بداو بالتقوليب. شي هاد الحكومه قال لي واحد ما خصكمش تكريتيكيو الحكومه في هذا الوقت. هو هاد الحكومه اللي باقي نعبت فيها، ما هو السبب تؤجلوا هاد الاجتماع؟ لماذا؟ هذه في حاله طوارئ ما خصناش نبقى نسجلوا، ما عندناش الوقت. ولا غنبدا نديروا البلوكاج بيهاند شنو الكورتنز، بيهاند الكواليس، ها ديروا البلوكاج انديريكت. خليها متفليه. قلتوا للعباد الله نهار الاثنين غادي نبدا باش نلقاو الحل لهاد الفلوس اللي عندنا. اليوم حنا واحد نص ساعه اللي فات ناض وزير الصحه قال لهم درنا سبيطار جديد. ها شتي هادنا شي ناس اللي تيخدموا، شتي خدموا معنا. ما راه قلنا لكم راكم تشوهتوا، ما بقيتوش هذا. الناس يعرفوكم غير ديرها زوينه. هي داك الوزير ولا الوزيره ولا داك القيد ولا داك الباشا ولا داك العامل ولا داك الوالي، فهمتي؟ بارك. قلتو نهار الاثنين غادي نديرو هذا، نديرو لجنه ولا نموذج ولا ما درتو حتى حلوه، فهمتي؟ حاشاكم. قال لي واحد علاش ما نشربش البيره اليوم؟ لا اليوم انا نشرب سيدي ايرن برو تاع اسكتلندا، ولا المناضه، هذه المناضه ناسيونال ديال اسكتلندا اللي نشرب فيها. هي قال لي واحد حدي من الكيسان لا تاخذ فيهم كورونا يا سيدي. ما نستعملوش كيسان، غادي نستعملو هذا سترو مصاصه. فهمتي؟ مابقاش يكذبوا علينا. تقول لي حل المغرب دار، المغرب دار بحال عباد الله الاخرى، بحال جميع الدول. ولكن الفرق اللي كاين بين دوك الدول حنايا، حنا دوك الناس اللي غادي يطبقوا هادشي اللي داروا المغرب شفاره. فينا هما هاد التبرعات؟ فينا هما؟ قولوا لنا شحال ديالكم عندكم ديال الفلوس باش نعرفوا كيف مشات. فينا هي؟ واش عباد الله المدرسه ما عندكمش فين تقراو الدراري في الجبال؟ واش تاع عباد الله الشمس فابور، الشمس عرفتي الشمس فابور. وفينا هما دوك المحسنين اللي تيبنيو الجوامع؟ علاش ما يبنيوش السولار بانو، الطاقه الشمسيه في دوك الجبال تعطي الناس تريسينتي باش يسخنوا ولا باش يعوموا ولا باش هذا؟ علاش ما ديروهاش لهم؟ تقهروا ما بالجامع، الجامع تيبقى خاوي، تنوض فيه داك الرتيله الفوق هذاك، فهمتي شنو؟ ما عنده فائده. خصنا هاد المساجد ديال البناء خصنا نحبسوا هاد السياسه ديال التاكس افويدنس، باش ما يخلصوش الضرائب ولا باش يولي من الشفار يولي محترم. ما كاينش. عقنا بكم. عمري انا ما شفت شي مسلم بلا جامع. فين عمرك شتيها؟ ما كاينش. كلهم حاشاك ولاد ثقاف. الله يرحم بها. حنا ماشي بولاد اشنا هي بوداله ولا مش قال بولاده ولا شنو؟ حنا ماشي كوالم. فينا اللي الفرقه ديال حنا ماشي كوالم. وكثريه انا شتي هاي تشوف عاوتاني. شوف كل بعينك. كل شوف. الضحك على عباد الله. هذاك الحزق ديالكم عقنا به داك الحزق ديالكم. عاقوا به العالم كله. عاقوا به. جميلنا تبنيو لي زوطيل هذا مزيانه، ولكن ما كاينش اش دير في لوطيل. التوريست الا بغى التوريست تقريبا في كاع في اوروبا تعيشوا في اللكشري. الاكثريه كلهم عندهم التلفزيون، عندهم الحمام سخون، عندهم الدار، عندهم هذا، عندهم داكشي مزيان. ولكن انت باش تجيب وتخشي في اوتيل تقول لي حنا عندنا التوريست. ما يمشي. لا، التوريست بغى يخرج للزنقه، بغى يدخل للبار بحال مع الشعب، يشرب معاهم ويشوف ديك النقا واش كينقى. بغى يخرج يتسارى وما يتخونش. بغى يمشي للجامع. اسمو الجامع اللي كاين ديك البلاصه اللي كاين جامع الفنا، وما تكريساش وما يزيدوش عليه. ما يسحبوش حمار باش يحسبوا ليه 500,000 فرنك على باش ياكل الببوش. لا هذه لا. وداك القراب اللي بغى يتصور مع عباد الله ويقول لهم 100 درهم للتصويره. شكون هو شكون هو هذا باش نتصور معاه 100 درهم؟ خلي هذه تا الشفار. ماشي يقول عندنا لوطيلات مزيان وهذا. ولكن التوريزم ما بغاش يبقى في لوطيل 7 ايام كيما ديروا لنا حنايا.
نبقاو في ديورنا. بغا يخرج يتسارى بغا يطلع للجبال، ويلقى المرحاض اللي حبسات البوله لان الناس اللي عندها الفلوس هما الشراف اللي تيسافروا. ايوا الشراف تيبغي يبولو، حاشا كنت انا تنبغي البول، فهمتي؟ ايوا فين هما المراحيض؟ خصك ديري المراحيض في الجبال ونقيها، ودوك الناس اللي كاين في الجبل علمهم كيفاش ينقيو في الطواليت، ينقيوها ويغسلوها ويجدوها باش لا جا داك الكاميو، ماشي الكاميو، داك الكار جاب التوريست وبغا يخرجوا بغا يبولوا، يلقى فين يبولوا، يلقى محل نقي، فهمتي؟ وما يحطش فيها حوايجو، لان ديك الكابين ديال البابليك ولا يحط فيها السطل باش يتوضا، لا خاويه، كاين غير القاعد الكابينه صافي. لا دير لي قاعد الحق قاعد يكون مسلم بغى يتوضا، لا ما يتوضاش، لا بغى يتوضا يمسح بالقاعد يمشي لدارو عادي يتوضا، ما يجيش يدير لنا الدوش نترمدو، ويخلي الماء فينو، ويخلي البكتيريا، ويخلي اسم ديك الدواء المرض كورونا مليوحه في. لا هذيك لا حيده، ما تخليش يدير هذا لا قراعي لا دوك الحكم ديال الكونفيتير ديال العيشه ولا كيكوز. نعم القاعد ديال القاعد ولافابو الصابون، مش تا صابونه لا، كاين داك ليكويد وغسل يدو، فهمتي؟ وعطيه القاعد باش يمسح يمشي بحال هادو، فهمتي؟ هذا هو هادشي اللي بغا نقول حق. لا حنا تقدمنا، حنا في هذا، حنا تكذب على راسك، شوف غير نقصها، سير غير من داك اسمها سلت ولا حرق لاسبانيا، سي شوف من الخزيراس تل اسمو ديك الحدود بيربينيو، وشوف كيفاش كيدير اسبانيا. علاش حنا ما نديروهاش؟ شحال بيناتنا قسمين ديال العمان، ما كاملاش. علاش حنا ما نديروش؟ علاش؟ لان حنا عندنا الناس ما مأطراش، كلشي شاري الشواهد المزوره، كلشي بارلي لا، وتيجيو يكتبوا علينا هنايا، وانا اون فافيغ لو زيتيد بابا يكتب عليا، والاخرين يكتبوا لي بالكومونتير بالفرنساويه وما تعرفوش يكتبوا، وتيبداو تيفهموا والو. لا داكشي ما واكلش. فهمتي؟ فلهذا إذا قلتو الناس يدخلوا لديورهم، أنا معاكم 100% معاكم، ولكن تكونوا قادين بها. وشوف واش بغاو، ماشي غير هذا حقا كلشي راه غادي ياكل الكسكسو، ولا كلشي غادي ياكل البيصاره، ولا كلشي غادي ياكل، لا، كاين الانسان تيبغي شي حاجه اخرى توجدوها ليه، تخليه يمشي للسوق، ما تخليش دوك الشلوح يزيدو في الثمن، فهمتي؟ إلا ما عجبهمش الحال سد عليهم وجالا، بدا تعطيو لوتوريزاسيون للسوبر مارشي وقديو عليهم، فهمتي؟ لا، وهاي يدعوك ملحن يعطيك الكريدي، هذاك الملحن يعطيك الكريدي خصها نحيدوها حتى هي. الناس تطول تبقى دير لي الكارني، لا حتى هي نحيدوها، ما كاينش، لان هذيك ما في لونغ تيرم ما مزيانش ليكونومي، لان فيها غير تخاوض ما تيخلصوش لي زامبو، فهمتي؟ ايوا دابا انت تشوف بحال بلا واحد السيد ديك الدوله، هذيك ماشي الدوله، هذيك البلاد، الناظور عباد الله، كاع زادوا لهم في الحمص، زادوا لهم في الفول، زادوا لهم في العدس، عباد الله. وداك الرئيس ديال الجهه تما عندهم زون ميليتير ديك الناحيه، الريف تحت العسكر. ايوا علاش ما يخرجوش داك الجنرال ولا داك الكولونيل اللي مكلف تما، يخرج يمشي عندك مول الحانوت يهزو ويدي تا القشله ويشبع ديال المبانت، نقول لي جيب لي الوراق ديال الضريبه ديال هذه 5 سنين، حطهم لي انايا نشوفوهم، بغا نديرو له انا. علاش ما ديروهاش ليه؟ هاك باقي يزيد عباد الله في الناظور. واش هاد الناظور حيدوا لهم الملاعب القرب، حيدوا لهم كلشي، واشنو زعما كاين حد تقول له الريفه تحقروا عليهم؟ واش ديتوا لهم الناس 25 عام ديال الحبس على والو؟ قال لك حقا دخل الجامع بسباطه، وي شحال؟ علاش من راهم في هذيك اسمها ديك الدوله اسرائيل، راهم العسكر يدخلوا البيت الاقصى يدخلوا بصبابطهم، تقدر تكلم معاهم، لا خليها من الدعايه، ولكن لا 20 عام ديال الحبس شنو هو هذه؟ فلهذا نطلبوا منكم طلقوا سراحهم، خلوهم يخرجوا، دابا خرجوا من الحبس وخليهم يدخلوا الحبس ديال دارهم، هذه هي لوكازيون، هذوك المحابسين ديال على لسانهم،
مول الكاسكيطة وديك الطبقة ومول الحانوت والمهداوي وهذا بو20 والزفسافي وهادو كاع الناس هادو ديال سرغانة وزاكورة تلقوهم دابا غادي يخرجوا من الحبس ويدخلوا الحبس ديال ديورهم. ايوا هذا باقي دابا حنا في الحبس دابا حنا في الحبس. انا دابا في السجن، انا في السجن. تما خرجوا من تما ودخلوا خليهم هادوما. قول شفناك في الزنقه نرجعوك للحبس ويمشي ضروري يحضر. كان يسالي هذه اسمى دي كورونا الثانيه. علاش ما تلقاهمش؟ هذه الوقت عفيه عليهم، هذه هي الوقت باش الشعب يتحد. فهمتي؟ وكل العشيه يدوز المقدم والعريفه وشبكوني يدوزوا بوراقي ويطبعوا يديروا الطابع يصوبوا كل واحد طابع غادي تفرقوا كل نهار خرجوا عطيو وراقي الناس. فهمتي؟ نقول لك طبع ديك المطبعه ديال العداله والتنميه اللي كان شاد هذاك اسمه هذاك بن كيران، يطبعوا لكم وراقي يطبعوهم ويفرقوا من عباد الله. طبع يا ما طبع كل عشيه ملي يكون داك شابك ويتي خارج يتريني تيلعب يلعب حابه مع الدراري. نقول لك انا خليني نتكلم معك الله يرحم باك. قالوا لك في الظاهره شنو هي الظاهره؟ الاخبار هذيك الدار شو الدريه هذيك ظريفه هذيك الدريه عجبني هذيك الدريه. قالت لهم لقاو ديك الشركه ديال سانوفي ولا شناهي لقاو داك كلوريكين واش يقول هذاك. لقاو داك الدواء هذيك. ولكن دابا الفارماسيانات القحوه يضربوا يديهم فيها غادي يبدا يبيعوا فيها شي 10,000 الناس خايفه تموت يشريها يعطيه 10,000 الحبه. الحك الكارطونه البكيه. دابا هادو لي فارماسيان غادي هما غادي يبدا يبروفيتي في هاد الضروب اللي خرجتها ديك الشركه اللي كاينه في المغرب. قال لي واحد الكشفيه انعدمت. الكشفيه انعدمت يا اخي. عرفتي علاش؟ كون عندنا باقي الكشفيه كنا الدراري مأدبين ما يخرجوش يلعبوا حابه مع شبكوني. فلهذا حنا كنا ملي كنا صغار كنا في الكشفيه الحسنيه. عرفتي فين جات؟ شي ديك القصير الحفاري ديك اللي فيها مغطيه بحال الشوبين مول. الفوق كان عندنا عطيناهم واحد الدار فوق في السطح. تما كاين عندنا اجتماع ديالنا نمشيو الاجتماع. الكشفيه الحسنيه كنا الكشفيه كنا نمشيو لجيت طريق الرباط. كاين واحد المحل فيه لاكاسكاد وقيلا والدرعه ولا ماشي والدرعه هذا برقراق ولا ما عرف واش هذا غير بين الدار البيضاء وهذاك كنقولوا فيها الكاسكاد. كنمشيو نخيمو تما. ملي كان الكشفيه وكاين دابا الكشفيه شنو هو الكشفيه شي يدير دابا الكشفيه. المهم نقول البقاء باش يديروا دابا الكشفيه. كاينه الكشفيه ولكن اللي هما دوك اصحاب اللي تابعين الاحزاب. صافي من نهار تكون شي تقول كاين شي مؤتمر بادن باول هو اللي اخترع الكشفيه. هو هنايا في لندن في كرومبل رود. بادن باول حدا الفيكتوريا ميزيوم. هو الهيدكوارتر ديالو في كوينز جيت ستريت. معليش ما نبقاش نعطيو العناوين. تما هذاك بادن باول تما يكون شي اجتماع عالمي للكشفيه. اش يديروا هذوك هاد الحرام تيبي يدخل ولدو ولا ولد ولا هذا ولا هذا وتيدخلوا تيقول هذه واحد الكشفيه ديال واحد 24 واحد غتمشي تمثل المغرب في الاردن ولا في الجابون ولا في ساوث امريكا تيديروا هذه كشفيه. هذاك غير ملي يكون شي اجتماع ديال الكشفيه العالميه هذا دابا المغرب تيمشي يعزلوه ولد فلانه كاين كاع ما يعرفش شنو الكشفيه. هادشي يديروا دابا الكشفيه. كاين الكشفيه في المغرب وكاين كشاف كشفيه كاينه ولكن سكاوت كاينه ولكن راه غاديرين هما بعضياتهم تترزقوا فيها هما. فهمتي صافي. اما بحالك نتايا وبحال انايا ولا ولد هذاك ولا ولد الاخر ولا ولد هذا ولا ولدهم والو. دابا هادشي يديروا وملي تيجي تلقاهم يتساراو عندهم الفلوس. تمشي تلقاهم تيتساراو تيشريو لي كادو في ديك هامليز شي القشاوش ولا هما في هاروت هما في اوكسفورد ستريت تيمشيو يشريو دوك الطرابش بحال هادشي. ولكن ماشي ديال الشركه ديالنا هنا. معليش انا نقول لك انت قال لي فين الكشفيه انعدمت. ايوا خويا انعدمت. ماشي لا فوت ديالي انايا. ودابا نتكلموا على هادو نساء المتعه. النساء اللي يخدموا في التروطوار ولا تيخدموا في الكباريات. ايوا الدوله دارت لهم شي حاجه باش تعاونهم. سديدوا القهاوي سديدوا لي بواط ديالهم سديدوا كلشي واش غادي يخلصوا مساكن هما تيعيشوا بالتقحم. معليش ولكن هذه هي اقدم مهنه في العالم
ولكن انا كان خصني نتكلم عليهم. قال لي واحد القواده، ماشي هو قواده، ما هي قواده، ماشي قواده، قائد. وقواد هي الجمع ديال القائد، فهمتي. اسمع، تعلم العربي معناش ماشي سوق، انا ما عارفش يعني. فلهذا هما غيديروا لهم شي منحه في هذه الازمه، اللي دابا حنايا مشاركين فيها. هاد البنات، هاد العيالات، وهادو اللي تيخدموا، تا هما تيخدموا تا هما تيساهموا في ليكونومي، تا هما تيدوروا فلوس، تا هما تيشريو الذهب، تا هما تيبنيو الديور، تا هما عندهم ولادهم تيقراو في ليكول بريفي، تا هما عندهم باها معيشه. ودابا هما ما خداماش، شكون غادي يدور معاهم؟ ايوا دابا خصنا الحكومه وديك المراه اللي مكلفه بحقوق النساء، لا مكلفه غير بحقوقها هي، قويه اخرى معليش. فلهذا خصنا نشوفوا في هذا المشكل، ونتمنوا من المحسنين باش يعملوا واحد الصندوق تحت صندوق ويفرقوا عليهم الفلوس، فهمتي، في سبيل الله. لا ولا هذا مول السائق ديال الرموك جلال الحمديه. تحيه من هذا المنبر، وقلنا التحيه البارح ذاك محمد الزراق، وقلنا ودابا عاوتاني بعد في هذه الازمه خصنا نقوموا بشي حاجه. هذا بحال دابا الناس اللي كاين الناس اللي تعيشوا بوحدهم، ولا فهمتي، خصنا نديروا التبادل النكاحي، فهمتي، نديروها باش ثاني نسهلوا لهم في هذه الازمه تحت هذه الحراسه المنزليه. خصنا الناس تا هما ايوا دابا خدموا فيها وشوفوا كيفاش ديروا لهم واحد السايت، فهمتي، في الانترنت باش الناس التبادل النكاحي. نجي نشوفك، نمشي نشوفك، ونجي نشوفك، هذا وديك الورقه ديال التنقل مشات ورقه السبب للخروج من المنزل تقع. سير الله يعطيكم. لا الناقوس بقات فيه ديك اللعبه، باقا فيها، فهمتي. دابا غادي نسد عليكم وغادي نمشي العازل الطبي. هو هذاك العازل الطبي، هادو تقول لهم فرانش ليترز، وبالي فرونسي تقول لهم كابوت انجليز، ولا تقول لهم نفاخه، فهمتي. هادشي اللي كاين الاخوان، ما كايناش نطول عليكم. ايوا صافي. هذا هذاك شفت واحد الورقه ديال التنقل، كان ديك الناحيه ديال تيزنيت، ثاني في البحث ديال اكادير. اليوم شفت ناحيه تيزنيت سيرفيس دي زافير انديجيني. هذه هي دايرين باش الناس يتنقلوا. هادشي ديال التنقل كان شتي كلشي دايره فرنسا. حتى حاجه ماشي شي جديده يكتب عليك حق درنا من عند باباهم يديروا والو. راه الحرام غير الشفاره صافي. حاجه اللي داروها زوينه هادو ديال الحكومه تيشفروا. اما الاخرين اللي كانوا حاكمين هنا قال لي ما كناش مستعمرين، عرفنا ما كناش مستعمرين. هذا الاستعمار مابقاش تاكل. كاين استعمار اقتصادي وكاين بروتكتيرا، فهمتي. ايوا تقول لي استعمار، شنو استعمار؟ دابا الناس ما بقيتش استعمار، دابا ما تيقول لك حنا نحميك وصافي. هذا عاود كراكم بسلام عليكم، نخليكم الاخوان المغاربه. اشوفكم من بعد قليل. دابا نمشي. قال لي واحد تشوف المراه وتتخاف. اش كدير تما؟ بقيت طيب. نمشي ناكل. غادي نخليكم. هادشي اللي كاين، فهمتي. واللي ما عجبوش الحال يدو فاش، ما عليناش. صافي. نتهلاو في الاخوان، والشكر على مراسلتكم. قال لي شافوا الطبيب العسكري. ايوا هادي وقيتو. دابا خصو ينوض يبين حنت يدو. لانه هما العسكر ديما تيكونوا ريزيرف، واخا تيخرج تقاعد نهار تيبغيو تيغوتوا ليه، كيما داروا لهم حنا اليوم. غوتوا على كاع دوك اللي كانوا في المهنه، الاطباء وداك الشيء يحلفوا. دوك الاطباء ملي تيدخل وحنا المغرب تيحلفوا باش يشفر ويقتل. هنا لا، تيحلفوا باش يعتق الروح. هذا هو عاود كراك. سلامه.